بنيويورك وبواشنطن. مشان هيك بدي اوجه لكم تحية كثير كبيرة، وشكرا اكيد لكل استضافتكم هونيك. جورج حرب، شو هيدي اللي حاططها على ايدك؟ هيدي بيير مثل ما بتعرف سنة الجاي 2014 هي ال pedestrian year، يعني سنة المشاة حول العالم. مشاة يعني اللي بيكسدروا على الطريق، اللي بيعملوا sport على الطريق، العالم عم بيشجعوا العالم. هي مبادرة من كون هادي. منظمة كون هادي كلنا بنعرفها، مدام لينا جبران. هيك؟ ايه، واحد تيوعوا العالم على هالسنة، اثنين هيدي بتعرف بتضوي بالليل، فاذا مشاة حاطينها فبالتالي السيارة بتقشعه لل safety يعني. واكيد هيك مبادرة منهم توعية للعالم من جهة، ومن جهة تحميس العالم عدم استعمال السيارة ويمشوا ويظهروا لبرا ويروحوا. هي مبادرة بتجنن يعني، ما فينا ما نقول لهم. طيب فينا نطلب منك انت ما تحطها والباقي كله يحطوها؟ لا لا لا، بدنا اياكم كلكم. وين بنلاقيها جورج؟ فينا نلاقيها؟ ايه هيدي عم تنباع ب 10000، هن رمزية للدعم لهالنشاط عند ايشتي. عند ايشتي ايزون. لكن اكون هادي تحية كثير كبيرة للينا جبران، وبرافو لكل شيء عم تعملوها. رح نتركها لكينا ببداية الحلقة. خلينا دغري نبلش حلقتنا مع public figure.